سير في حالاتك، عود شري دجاجتك وحطها في وهذاك فين الجوج؟ واش في حالاتك كلشي. باش كلشي هذاك. صادي ولا نص انا وليدي ما شريت لي اللحمة صاحبي. راه ما تناكلوش. سير في حالاتك، عود شري دجاج حطها في الثلاجة. اخا اللي درتو فينا حنا الجوع، هادشي هو لنا اخويا اللي درتو هو هذاك فين الجوع؟ واش في حالاتك؟ باش كلشي هذاك فين الجوع اصاحبي؟ الشيء هنا. فين الجوع اصاحبي هنايا؟ الفريد جا. جاوب خير. ها هو كتداكشي دابا. هاك الترفد ديال الشلاضه حتى هي اخويا، ديال الشلاضه. سير في حالاتك، سير في حالاتك، عيش في حالاتك. سير، انا نقول انا امك ولا باقي تجيش معايا. صادي ولا نصين كلهم باغي نجليو. فين هو داك ايوب؟ قول لي شي. ها هو راه كاع هز التليفون كاع تيصور. ايوا حيد. دابا. بغينا نديروها story تاع الصباح وانت تتغوط من الصباح، ما فهمت والو. جبنا على الوالد. قول الجمهور صباح الخير. صباح الخير عليهم كاملهم الجمهور. لا بالي تقول لي الجمهور بتخاصموني معاه ولا؟ لا لا لا. جبنا على الوالد. هذا طويجين بحال راس باه امي زهر، الله يعطيك الصحة، خليها بحالك بحالك. لا لا، امي اللي علمتني هذا. شوف، هذا لكم انت غير البزار والتصفيره والشكنجبير، الملحة ما كايناش، كاين المدير الحي اللي بغيت ندير. هاك سد لي اخويا، زين انت سد سد، انت واقف عليا اخويا. تعاون بالك. اش مصير اصاحبي؟ المصير فتحز عليا الله. اه اخويا. ها المصيره واش تي حايل، شوف بعدا كيدير. ها انت حايله، نجبدها حايله. حايله. شوف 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 شوف، والله لا حايله انت، تبارك الله. هادي انت تتنقى من هاد العليفات. مصير شحال عنده في عمري؟ 100 سنة. ها انت، ها انت عمي، ها بقات فيا زيت العود اللي ما مجيتش جبتها عندها، سميتو عطاني قرعة، ها اللي قبضت عنده داك اللي.